فدي اختنا الصغيرة. ومن وين انت اختي؟ من جنينة. في ياتو حي؟ حي المدارس. امك ابوك جا معاكي؟ امك وين؟ فارقتي مع امك وما شفتيها. وابوك وين؟ ها؟ ابوك ما شفتي وجيت هنا مع منو؟ اخوك وجيرانكم. فالله يجمع عليكم امك وابوك وامشوا قودي ان شاء الله، شيء تلف ما في، انت في امان الان ان شاء الله. اقول تيت. فاخوانا والله زي ما شايفين، زي اخوتنا دي، الناس اللي فقد امهاتهم، فقد ابهاتهم، ناس كتير. وشيف دول عشرات الالاف، مش عشرات الالاف، مئات الالاف الناس، وفيهم جرحى وفيهم ناس ميتين، فيه ناس فقد امه والفقد ابوه، فيهم جميعا من الناس. انت من وين؟ أنا من جنينة. ها؟ أنا من جنينة. من ياتو حي؟ حي الجالون. ها؟ حي الجالون. حي الجالون. وجيتي مع ياتو هنا؟ مع عيالي بس. عيالك. آه. سيد بيتك جا ولا ما جا؟ ما جا. ابو العيال. ما جا. ولقوته خبر ولا ما لقوته؟ ما لقيته. الله يجمع عليكي. إن شاء الله. وحاليا ده شيء قصر لكم فيه ولا ما في؟ أي قاعدين أخواني وأبوي. هسه حاليا ده جوتي هنا ده قصر لكم اكل وشراب ولا ما قصر؟ لا أكلنا ولا شربنا. ما اكلتم ما شربتم. الحكومة لسه. لسه. فان شاء الله الرئيس كله جاي، ولازم اقعدوا بهدوء، اقعدوا في اماكنكم، شيء يتلف لكم ما في. خلوا الرواقه وخلوا البرجال، اقعدوا تيت، الحكومة التشاديه تجيب معكم ان شاء الله. أنا كل عيالي أنا ما جا. عيالك كم؟ عيالي ما جا، خمسة. خمسة عيال ما لقيتهم. الله يجمعهم يا رب، الله يجمعهم. انا ذات ابو لي يا ابو يا لي ما لقيتها. ابو عيالك ما لقيتي؟ ما لقيتها. الله يجمعه، الله يجمع ان شاء الله. نتمنى الجميع. انت ما لقيتوا امك، ربنا يجمع عليك. وهسه قاعدة ما ياتو ما لازم تعرفي قاعدة ما في. يا اخوانا دي مشكلة والله، الفتنة ما كويسة. وزي ما شايفين، الفقد اما، الفقد ابوه، الفقد نادمة، المرأة اللي فقد راجلها، الراجل اللي فقد مرته، لان الناس كثيرين يا اخوانا، ودي مشكلة شديدة. ولازم يا اخوانا نوقف مع هؤلاء الناس المساكين، الناس المشردين، ونسال الله سبحانه وتعالى ان يديم العافية في بلدنا تشاد. والعافية ده يا اخوانا مهم، العافية ده راس مال كل شيء والله. بلا عافية ده حتى الاكل والشراب ده ما بنأكل. والمثال الشيء اللي بقى في السودان ده زي ما شايفين، دول كل ناس، دول كل ناس من قبائل شتى، ناس من قبائل شتى، ناس يا اخواننا زمن مرطبين، عايشين في عز، عايشين في شرف، عايشين في قيمة، عايشين في مقامه. الآن كانوا ملاجئين في يدين الناس، ولا يجدون ماء يشربون ولا يجدون طعاما ياكلوه. الناس مساكين، فربنا يجيب العافية والله يديم الصحة الكاملة. والله نينا سايرين العافية لوطننا الحنونه تشاد، الله يجيب العافية.